بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. دائما في إطار التحضير لاجتياز امتحان الإشهادي الخاص بموس باوربوينت 2016 غنحاول نجاوب على البروجي نيميرو 5 من سلسلة هذا التهيئ. وهذا البروجي 5 كيف غنلاحظوا فيه 5 ديال لي طاش نيميرو 1 على فان دو لا بريزونطاسيون. إذا في لا فان ديال لا بريزونطاسيون ديالنا حنا غنحاول ناجوتي دو نوفيل ديابوزيتيف à partir du plan du document ou derrière partie dans le dossier objet PPT. باش نجاوب غنحط الكيرسور في لا فان ديال لا بريزونطاسيون ديالنا وغادي نمشي لونغلي اكاي في الجروب ديابوزيتيف نوفيل ديابوزيتيف وغادي ندير ديابوزيتيف à partir d'un plan وغادي نختار dernière partie ندير insertion. Voilà. إذا بالنسبة للطاش نيميرو 2 modifier le masque du document, le masque du document pour que le pied de page gauche contient le texte brouillon. Le texte أنا غادي نكوبي غنمشي للافيشاج ها هو الماسك دي دوكيمون وغادي ندير اكوي عفوا ندير انسيرسيون وغادي نمشي لونتيت بي دو باج وغادي نكولي لو تكست بغويون وندير ابليكي بارتو وغادي نسد دابا ونديزاكتيفي لو مود ماسك. أنا جاوبت على لا طاش نيميرو 2. طاش نيميرو 3 دون لا ديابوزيتيف 8 غنمشيو لا ديابوزيتيف نيميرو 8. appliquer le style effet modéré rouge foncé 1 accentué à la forme nuage. À la forme nuage on applique le style effet modéré rouge foncé 1 accentué. sélectionner نزاد واحد لونغلي ديناميك فورما وغادي نكليك عليها غنمشي لي ستيل الفورم ونقلب على هاد ايفي موديري روج فونسي ان كونتي. اذا سيفي باش نفتح هاد لي زيفي هادو ونسيرفو ليهم غادي نقلب على هادي عندنا ايفي موديري نوار هما طالبين منا ايفي موديري روج فونسي ان اكسونتي. هكذا أنا جاوبت على طاش نيميرو 3. طاش نيميرو 4 دون لا ديابوزيتيف 9. دون لا ديابوزيتيف 9 سيبريمي دي طابلو لا كولون أيا نونطيت طريف. عندنا هاد الكولون طريف خصنا تسيبريما. إذا نسيليكسيونيوها يا إما ندير بوطون دروا وغادي ندير سيبريمي كولون أو غادي نمشي لديسبوزيسيون ونمشي لسيبريمي وندير سيبريمي كولون. طلبو مني دوزيام بارتي في هاد لاطاش هادي اجوتي دو لين فيد انتر لين اللي عندو لوتي سويت لوريكس اي لين سويت جونيور يكون بيناتهم. نسيليكسيوني مثلا هاد سويت لوريكس وغادي ندير انسيري في اون دوسو ديالو دو لين. تا هو جوج طرق يا اما ندير بوطون دروا وندير انسيري اون دوسو يعني دو فوا او نمشي لديسبوزيسيون وغادي ندير انسيري دوسو المره الاولى. المره الثانيه ها هما دو لين اللي جاو لينا ما بين لي لين سويت دوليكس و سويت جينيور. اذا لاطاش نيميرو 4 حنا جاوبنا عليها. ندوزو لطاش نيميرو 5. Régler la durée de toutes les transitions entre les diapositives sur exactement 3 secondes et le son sur aucun son. إذا نمشيو لي ترانزيسيون غادي نختار هنا 3 ها هي 3. لو سون خصو يكون فيه aucun son 3 وندير ابليكي بارتو. غنطلبو ليا هنايا توت لي ترانزيسيون. إذا هكذا جاوبنا على لي طاش 5 بهم
اللي خاصين بالبروجي نيميرو 5 et merci.